السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الصالون الأدبي الثقافي، أهلا وسهلا بكم. اليوم نتشرف بحضور الأستاذ حميد مراد والهيئة الإدارية التي هو معها. فالأستاذ حميد يتحدث لنا عن تجربته في الحياة ومع المشاكل والصعوبات التي واجهها من خلال مسيرته الإنسانية، فليتفضل مشكورا. مساء الخير، شكرا جزيلا على الدعوة لهذا الصالون الثقافي اللي نتابعه من خلال وسائل الإعلام اللي توصلنا، يمكن أعتقد من خلال الفيسبوك واليوتيوب على ما أعتقد نشوف نشاطاتكم. احنا نحيي هذه النشاطات. أنا أعمل ناشط في مجال حقوق الإنسان. كانت بدايتي عام 94 عندما خرجت من العراق. كنت أسكن في مدينة بغداد العاصمة. اضطريت أن أدخل خفية إلى إقليم كردستان العراق، كان مظلة آمنة من الأمم المتحدة. بعد عام توجهت إلى سوريا، وفي سوريا بقيت 3 سنوات، ومن ثم إجيت إلى الولايات المتحدة. في سوريا انضميت إلى الجمعية العراقية لحقوق الإنسان فرع سوريا، كانت من مجموعة من المعارضين العراقيين متواجدين في سوريا، كانوا أغلبهم لاجئين. ثم جئت إلى أمريكا وأسست أنا ومعي نخبة من الشباب العراقيين المناهضين لسياسة صدام بتأسيس الجمعية العراقية لحقوق الإنسان في الولايات المتحدة الأمريكية عام 99. ومستمرين احنا من ذاك الوقت ولحد الآن في عملنا في مجال حقوق الإنسان. أغلب نشاطاتنا مركزة على الملف العراقي، بالإضافة لما نقدر نستطيع أن نقدمه للعراقيين هنا في مجالات معينة. نشاطاتنا أغلبها تدخل في مجال ثقافة حقوق الإنسان اللي نرغب بعملها مع أبناء الجالية العراقية في الولايات المتحدة. لنا أكثر من مندوب في عدد من الولايات اللي تتواجد شوية الجالية العراقية فيها، مثل واشنطن وفرجينيا وشيكاغو وكانت في نيفادا تم أنهاء العمل فيها. الآن لدينا فرع في العراق في مدينة أربيل في إقليم كردستان العراق. النشاطات اللي نقوم بها غالبيتها قبل الإطاحة بنظام صدام كانت مركزة ضد نظامه، لما كان يعاني المواطنين العراقيين من اضطهاد واعتداء وتجاوز على أغلب الحقوق، وبدون استثناء لأي فئة من فئات المجتمع العراقي. كنا نعمل للعراقيين كمواطنين عراقيين وليس لفئة معينة. نجحنا في هذا المجال على حسب اعتقادنا ما قدرنا نقدمه. بعد العام 2003 تغيرت وجهة نظر أو عمل إدارة الجمعية نحو التركيز على حقوق المواطنين مع الدولة أو مع القيادة الجديدة التي حكمت العراق، بسبب وجود كثير من النواقص بعد 2003 ظهرت في إدارة الدولة العراقية. ونحن لحد الآن لنا اتصالات مع جميع الجهات، نقف بمسافة واحدة، ناس مستقلين نحن مع الأطراف العراقية، كانت الحكومة بكافة شخصياتها الموجودة، رغم ما يعيب عليها أنه سلكت الموضوع الطائفي في العراق. مع الأسف كان كل أملنا، أعتقد كل الخيرين، كل أبناء العراق، أن يكون هناك بعد النظام صدام أن يكون نظام وطني عراقي يخدم طموحات المواطنين العراقيين. لكن مع الأسف يبدو كانت ما يدعون التركة ثقيلة، بالإضافة إلى تدخل دول الجوار بالشأن العراقي. أصبحنا بصراحة في موقف وفي مكان من الصعب عليه أن يشوف اليوم المواطن العراقي ينعم بحقوقه اللي يتمناها كل إنسان. على مستوى الجالية نقيم عدد من النشاطات من خلال مؤتمرات أو الورش العمل أو الندوات، من خلال استضافة شخصيات حقوقية وبرلمانية وقسم وزراء، الغاية منها نسمع ما يجري في وطننا العراق، وبالإضافة إلى مد جسور بين الجهتين، يعني
نرغب أن نوصل كل ما يعانيه المواطن العراقي في الجالية إلى المسؤولين في العراق، بالإضافة ما يعانيه العراقيين في الداخل. نحن ننزل إلى العراق في يعني عدد من أعضائنا ينزلون إلى العراق، ومن ثم نبني عليه ما نجلب من تقارير عن حالة حقوق الإنسان في العراق، ويكون لنا تقرير سنوي حول هذا المجال نعرضه على الحكومة العراقية والمنظمات الدولية بالإضافة للمنظمات العراقية. وغايتنا أنه فقط المطالبة بتحسين أداء الحكومة وموظفي الدولة لخدمة المواطن العراقي. لا يخفي علينا كلتنا، يمكن المتابع للشأن العراقي، الإدارة الجديدة لم تفلح أو لم تنجح بإدارة الحكم في العراق بصورة صحيحة. فنحن كناشطين، ومن أكيد يوجد خيرين من أبناء العراق، من الوطنيين المخلصين ما يرضون على الوضع الحالي، يطالبون بتعديل المسار على أقل تقدير في إدارة الدولة. وهناك بصراحة يعني نقاط كثيرة أي إنسان يتوقف عندما يزور العراق يشاهد بموضوع الخدمات رديئة جدا، موضوع الأمن غير مستقر في العراق، رغم أنه إحنا هاي السنة الثامنة والتاسعة راح ندخل وبعد الوضع غير مستقر. المواطن العراقي ما يخرج من البيت، يذهب إلى دائرته، يذهب إلى عمله، ما يعرف سيعود أو لا يعود. لكن اكو كثير من الحالات صارت إيجابية بالمجتمع، منها وسائل الإعلام في العراق اليوم أكثر من 53 وسيلة إعلامية فضائية، ما عدا الجرائد والمجلات والتلفزيونات المحلية. هذه بصراحة تلعب دور كبير جدا، والسياسي يحسب لها حساب في العراق، لأن ماكو شيء ما يقولوا، رغم هناك جهات تبدأ بمضايقتهم، لكن هم يقولون اللي عندهم. أحيانا يكون صائب، وأحيانا يكون لحسابات سياسية مع الأسف. يبثون أحيانا تقارير أو بيانات أو روايات في سبيل يعني حساباتهم السياسية والحزبية. لكن على العموم هي كحالة إيجابية موجودة بالبلد، بالإضافة إلى اتساع موضوع شبكة الانترنت. كانت في نظام سلمان ممنوعة على العراقيين، اليوم الشانلات كلها تعمل، الانترنت يعمل، فأكو حالات إيجابية في هذا المجال. أكو نقطتين في الدولة العراقية اليوم. أكو 3 محافظات هي إقليم كردستان العراق، وأكو من الموصل إلى البصرة 15 محافظة تعمل تحت أمرة الحكومة المركزية. في المحافظات ال3 الوضع أفضل من المحافظات ال15 على جميع الأصعدة، من ناحية البنية التحتية، من ناحية الخدمات، من ناحية لا توجد ميليشيات مثلا تستطيع مضايقتك أو تستطيع أن تعتقلك أو تتهمك اتهام باطل ومن ثم تعرضك إلى الاعتقال، ربما التعذيب إلى آخره. يعني في 3 محافظات لا توجد هاي، الوضع مستقر أكثر. بصراحة احنا نأمل أن تكون هاي ال3 محافظات انطلاقة لبقية المحافظات العراقية ليستقر الوضع فيها وينعم المواطن بطمأنينة وراحة وأمن واستقرار. لكن تحديات مثل ما قلنا كبيرة أمام الدولة. تدخل الدول المجاورة واضح وبصماتهم موجودة على الشارع العراقي. هذا يحزننا ويؤلمنا بصراحة. نتمنى أنه على السياسيين العراقيين المخلصين تحرير نفسهم من هذه القيود والعمل بصورة صحيحة لبناء الوطن وبناء الإنسان العراقي الجديد، والتحرر من موضوع الطائفية والمذهبية. احنا العراقيين كنا ما نعرف هاي الأمور. يعني قبل 2003 من المعيب كان أن تسأل عراقي تقول له أنت من وين وشنو دينك وشنو مذهبك أو قوميتك. يعني كانت مفجلة للمجتمع العراقي. اليوم تلاحظها بصورة واضحة جدا أنه رأسا يسألك أنت من وين وأنت شنو. يعني السلام عليكم. عليكم السلام. احنا أملنا كبير أن نتحرر من هذه الأفكار. طبعا يبقى هذا الأمر بيد القانون، أن لا يسمح بهذا الناس أن يستغلون هذه الوضعية ويعملون ما يشاءون.
وأن تنتهي موضوع الميليشيات من الدولة. ما دام أكو هناك ميليشيات معناها لا يوجد قانون، لأن دائما الميليشيات في أي بلد من بلدان العالم يستطيع أن يربك الأمن في أي بلد كان. لذا لازم على السياسيين وعلى الأحزاب أن تنهي موضوع الميليشيات من الدولة العراقية، وإلا سوف يكون الوضع كما هو عليه، لأنهم في أي ساعة ممكن يعملون أي شيء في الشارع العراقي. فإذا ما الدولة تكون قوية الأمن يكون مستقر. الأحزاب هي من ذاتها أن تتحرر وأن تحل هذه الأحزاب عفوا هذه الميليشيات تعملهم مثل مؤسسات إنسانية، مؤسسات ثقافية واجتماعية، ممكن نستفاد من هاي الكوادر في هذا المجال. ليش يكون في مجال حمل السلاح فيه وتحت أمرة القائد الحزب، مدى ما تكون عنده خلافات مع الحزب الفلاني أو مع قيادة السلطة بالدولة ممكن يصير يعملون شيء ما يتمنوا أي مواطن عراقي. أنا سوف أكتفي بهذا الحديث، وأتمنى إذا أي أحد يحب يسأل أنا سعيد وحاضر للإجابة، وأكرر شكري وتقديري لحضرتك. سهلا مرحبا. الأساتذة الأفاضل اللي عنده مداخلة يوجهها للأستاذ حميد مراد عن شؤون العراق. لأن العراق أنا قصدي أنه هذه الفترة اللي من 96 97 صحيح بداية نشوء تأسيس الجمعية صحيح؟ 99 وطبعا في ظل نظام كان نظام صدام والآن تغير هذه. أنت ذكرت نقطة حلوة جميلة، لكنه هو على ضوءها راح أسألك سؤال. قلت لي الآن أكو حرية وإعلام مفتوح. كان عذر الجمعيات أنه صدام شخص قمعي يعني حاد مع الجمعيات اللي تنادي بالحقوق الإنسان. الآن الإعلام حر. إيش قد أنتم تغير عندكم تعاملكم ويا الدولة؟ يعني قصدي هل لكم في هاي الفوضى الإعلامية وهاي الفوضى بالميليشيات إيش قد الفسحة أو المساحة الموجودة اللي أصحاب القرار أو أصحاب الشأن يسمعوكم؟ يعني قصدي هو هاي النقطة بس. شكرا جزيلا. طبعا في زمن صدام لا توجد منظمات باستثناء اللي هو مؤسسها، كان النظام مؤسسها. المنظمات اللي كانت موجودة المهنية وغير المهنية كانت تابعة للنظام يعني وللحكومة، فكان ما عندهم رأي، يعني ما يقولوه هو اللي يمشي. يعني مثلا ما كنت تلقى تقرير سنوي عن منظمة من المنظمات العراقية اللي كانت في الداخل. اللي بالخارج اللي كانت تعمل ضد النظام لا موجودة، لكن في الداخل كان ما توجد، تابعة للحكومة. بعد 2003 أصبحت المنظمات العراقية بكثرة تعمل في العراق وتصدر بيانات أغلبها موجهة ضد الحكومة، أو تناشد أو تطالب الحكومة بطلبات معينة، عندها أهداف، عندها قضايا تطالب بها، مثلا أكو نقوصات تطالب. اليوم السياسي العراقي يستمع للناشطين. يعني أنا أطلب مقابلة واحد مثلا، خلينا نقول عندنا قضية في مجال معين، ويعرف أنا راح أروح عندي طلبات ومن ضمنها لربما انتقاد لسياسة وزارته مثلا، يقابلك. هذا الشيء كان ما موجود في زمن صدام. التعامل اليوم العراقيين أغلب المسؤولين الحريصين على نجاح العملية السياسية والديمقراطية الجديدة بالعراق يحب يسمع من الناشطين من المنظمات، يرغب بالسماع، واللي يقدر يسويه ما يقصر. يعني اليوم أنا أشوف عندنا الناشط العراقي يستطيع أن يعمل مع مسؤولين بالدولة، يعني 90% منهم ممكن الوصول إليه، ممكن الحديث معه، ممكن الطلبات معه، يعني تبدأ إنه شيء إيجابي.